يا من ذرفت الدمع ناره فيه، وشكوت رب الكون ما تلقيه، وظننت أن البعد يقتل حبنا، صار البعاد جراحه تضنيه. وحميت قلبي في هواه وليتني لم أعطه قلبا يذوب عليه، ورسمت درب الأمنيات بدربه، وقطعت عهدا للهوى وإليه، ألا أكون لغيره كحبيبة، وبأنني أبقى أنا بيديه. حتى عطوري الآن تندب حظها، صارت رذاذا تشتكي صدغيه، جاءت فساتيني تزف لقاءه، وتناثرت فرحا على قدميه. كل يقاتل صوبه في قبلة، حتى ارتوت مثل الربا شفتيه. ما كنت يوما في هواه صدفة، لا لم أكن إلا دنا تحويه. خطف الفؤاد بلحظة صارت له أحشاء قلبي موطنا تخفيه، ملك الشعور بصدقه وبحبه، صار الحنين قصائدا تبديه. أعطف على قلب هواك بلهفة، أنى تعانق في الهوى عينيه، وسحبت قلبي في يدي أجره، جاءت على لهف يدي بيديه، وظننت أني قد أودع حبه، قلبي تطاير في الرجوع إليه.